تعالوا معنا يا شباب، اليوم نسوي صرر الأوزي أو أوزي أو صرر الأوزي. شوف مسكهم. خلينا نبلش. يلا. ول أقرب من هيك. أوكي. طنجرة، شوية زيت زيتون، وبعدين بتزت فيها البصل المفروم. بتحركه، ما تخليه يدبل، بس المهم بس هيك شوية ينطبخ على مي هادية، على نار هادية، بلاش مي هادية. وزدت لك شوية ملح هون وهناك. وبعدين لحمة 25% دهن، لحمة مفرومة حلال، وحطها بهالطبخة وبلش حرك فيها مع البصلات. بعدين بتزت لك شوية فلفل أسود مشان أعطيها نكهة. وبعدين 7 بهارات أو بهارات مشكلة. وهذا النوع من اللحمة بتقدر تحطها بكتير أشياء، وإحنا بنحطها هون بصورة الأوزي اللي هي صرة معمولة من العجنة معينة، فيها رز وشوية خضرة. بعدين بنبلش بالصنوبر، نفس الاشي بنحط بالقلاية زيت زيتون وبنحمص الصنوبر، ما تحمصوه كتير بس حبيل ما ياخذ لون مرتب، واخلطوه مع اللحمة. اخلط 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 لحتى يصير بالاخير كلياته متجانس. طبعا عم نغير طناجر، عم نغير خلفيات يا شباب. من وين هدول طلعوا لنا جداد هدول الشغلات؟ بعدين طنجرة تانية او ثالثة هسه صارت، زيت زيتون، وتحط فيها خضرة. إذا كانت طازة ممتاز، أو مفرزة ما في إشكالية. المتوفر دائما نحاول يكون إشي سهل، بس إيش عضوي وطازة قد ما بتقدر. شوية ملح. وبتقدر تشكل، يعني مو شرط تحط الجزر، مو شرط تحط بس البازيلا أو بس الجزر، بتقدر تحط أشياء تانية. بعدين بودرة بصل، بعدين بودرة خضار. هاي عنا هون فيديو نفرجيك كيف تعملها. نعم. وحرك حرك مي على نار، احكي مي هادية، نار هادية. حركها. بعدين بتزت هون رز احنا نظفناه ونقعناه شوية وخليناه يكون ممتاز وجاهز للطبخ. بعدين بتزت بهاي الطنجرة بعد ما تحركه كلياته مية مغلية، وبتغطس لحتى تخلص كل الرزات، وبتحركه كلياته مع بعض. غطي الطنجرة، حطها هادي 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 هادي، او حط التنكة تحتها اذا ما عندكش هذا 500 هادي اللي تحتها. وهي المواد اللي راح نحطها مع بعض لحتى نطلع هدول الصورة. خلينا شوية لحمة مع الصنوبر اللي عملناها، والرز لحال، شوية لوز برضو محمص. هاي العجنة اللي عم نستعملها اسمها باف بيستري يا شباب، بيستعملوها هاي للحلويات. احنا اكتشفنا استعمال تاني إلها بالأكل، لأنه تعرف ناقصنا سعرات حرارية، فلازم نزيد عليها طجة كمان مشان نحس حالنا عم ناكل الحلو مع الأكل بنفس الوقت. بتمسك الصورة بتحطها فوق صحن، وبتزت الصنوبر سوري اللوز مع الصنوبر واللحمة أول إشي. بعدين بتغطس الرز مع الخضرة اللي بعده. بتسكر الصرة طبعا بعد ما تحشي إلعن أفطاسها، يعني شو حشيناها بطل في محل يا زلمة. الصرة صارت بدها صرة مشان تقدر تتنفس. سكر العجينة حتى شوف مش قادر تسكرها، بدها سحاب. هاي قلبناها وصارت جاهزة للطبخ. سوي 6 منهم، 7 8 10 اللي بدك إياه حسب العيلة وكم واحد بدهم ياكلوا. على درجة 165 درجة مئوية أو 350 فرنهايت، حطها بالفرن، واتركها لحتى تقدر تشوف إنه بلشت تستوي عليها تقريبا نص ساعة. وشوف ما أحلى منظرها، مقحمش زي الخبز. لو فرجتني إياه هذا فكرته خبز أصلا، ما عرفتش إنه صورة. بنحط مرات معاه لبن مع خيار على اليمين. هاي الفيديو مشان تشوفوا كيف تسووها. افتح الصرة. يا سلام، يعني كان يعني هون بشهي الوضع. صرت هلا جا بالي اكل صرر يا شباب، بس انا هلا يعني كيف بدنا نعملها من اول جديد. بعدين بتزت اللبن، انا بحب احط اللبن فوقيه. لبن وخيار، هذا لبن وخيار وتومة وشوية نعناع. طلعوا على الفيديو. شوف حاولت اضبط الوضع لاني كبيت على الطاولة، ما بدي حدا يعرف اني مش بروفيشنال في الموضوع. دوقوها بعدين حلاوتها لانها كتير ساخنة واللبن بارد، بعطيك تفاعل ممتاز بين بعض. وشوف محلاهم. صحتين يا شباب.